الله أكبر، بعون الله تم اقتحام حاجز شبيحة الأسد في منطقة جبل 40 1/9/2012 من قبل لواء درع الأحرار. الله أكبر ولله الحمد. وهذا الله أكبر. لبيك لبيك يا الله. الله أكبر، بعون الله تم اقتحام حاجز شبيحة الأسد في منطقة الأربعين. الله أكبر. في منطقة الأربعين ولله من لواء درع الأحرار 1/9/2012. هذه القذائف النجوسية، العصابات النجوسية التي تقوم بالقصف علينا على مدينة أريحا. انظروا يا إسلام، انظروا يا عالم، وهذه الدبابات التي يقابلون بها. الله أكبر، تم الانتصار عليهم بسلاحنا الخفيف ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أين أنتم يا كلاب الأسد؟ أين هربتم يا كلاب الأسد؟ في سلاح الخفيف كلاشينكوف ننتظر على الدبابة. انصروا، قولوا للعالم. الله أكبر، لواء درع الأحرار، كتيبة المهام الخاصة. الله أكبر، الله أكبر. من هنا فرت كلاب الأسد، من هنا فرت كلاب من هنا. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. كتيبة المهام الخاصة. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر على من طغى وتكبر. الله أكبر. الحمد لله والعزة لله. انصروا ولا بقاء إلا لله. هذه العصابات القاتلة. الله أكبر عليك يا بشار الأسد، ماذا فعلت؟ ها هم الدبابات الذي لواء درع الأحرار دمرهم. الله أكبر، الله أكبر. ها هم قذائف الدبابة. الله أكبر عليك يا بشار الأسد، الله أكبر عليك يا بشار الأسد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. تكبير. الله أكبر، الله أكبر. ها هم آلياتك يا بشار الأسد، تفرج ماذا فعلنا بهم. الله أكبر عليك يا بشار الأسد، الله أكبر عليك يا بشار الأسد، الله أكبر عليك يا بشار الأسد. الله أكبر. انتصرنا ولله الحمد. لواء درع الأحرار، كتيبة المهام الخاصة. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. هذه عصابات الأسد. إن تنصروا الله ينصركم ولا ناصر غير الله. إن تنصروا الله ينصركم ولا ناصر إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. وين لقيته؟ شو تعال يا محمد، انت ثلاث كتب. هذا الحرام التي كلفتها، هذا الحرام التي كلفتها. هذا الدمار، هذا الدمار الذي خلفوه عصابات الأسد والشبيحة. فرجوا. أشوف، ها هو الدمار الذي خلفته عصابات الأسد والشبيحة. الله أكبر. تم اقتحام حاجز جبل 40 من قبل اللواء درع الأحرار 1-9. الله أكبر عليك يا بشار الأسد، الله أكبر عليك يا بشار الأسد، الله أكبر عليك يا بشار الأسد. يلا جيتك.